مرحبا بكم في قناة تاريخ بلاد آشور. سنقرأ اليوم نص مسماري آشوري، وهو تقرير من المستشار أدد شيم آصر إلى ملكه آشور بان إبلي أو آشور بانيبال، وهو تقرير سنوي عن أحوال بلاد آشور تحت حكم آشور بانيبال. النص الأصلي مليء بالكلمات السومرية، لذلك بمساعدة أحد الأصدقاء قمنا بتبديل الكلمات السومرية بكلمات أكادية من الفترة الآشورية القديمة، أي 2000 إلى 1500 قبل الميلاد. وسأقرأ النص المسماري وأضع لكم الترجمة للعربية والإنجليزية. إيلوم آشور شارو إيلانيم رابو شمو شاروم بيليا أنا شاروتو ماتي آشور إقبيما إيلوم شامش و أدد إنا توكولتي هونو شاروم بيليا أنا شاروتو كنشاتيم إشكونو بقالوم تابوم أو مانوم تاباتوم شاناتو كينوتيم زونوم مادوم شيمو واسيمو إيلانوم خادانوم إيليش بالاخو إيلوم أو بيتانو بالاخيم مادو شاموم أو آسيتوم إينا أداني شاروم بيليا. شكرا لكم على المشاهدة، ولا تنسوا الاشتراك في قناة تاريخ بلاد آشور، وأيضا اتركوا تعليق أسفل الفيديو عن رأيكم في هذه القراءة.